Bien. صافي انا لا تعرف la famille الام تماك كاين في القديمه. Oui. تعرفهم؟ لا لا لا، الياس قديروس، الياس شكون؟ الياس قديروس ولا شكون؟ كاين deux familles تاع الام. الام الام. اه يزيد، يزيد ثاني، يزيد. او واحد يعيطوا له علي، علي. علي. كبير. السمين، السمين، كان السمين على بالي، عنده وليدو ولا خويا يخدم تلفزيون RTVision، على بالي نعرفه. هذوك la famille تاعنا هذا. رشيد ويزيد هذوك يقرا معايا. الله يبارك. الله يبارك، تعرفهم حسن؟ عرفتهم؟ واش من la cage؟ لا والله ما شفت la cage 27 وين تكون كرتوت هذوك جوايا. في القديمه الاولين. على بالي ها يسكنوا في quatrième ولا قالوا في sixième étage، الله اعلم. واش من la famille مصطفى الله يسجيك عاود؟ لا لا. علام، علام. علام. علام، علام. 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 رشيد، يزيد. علام، علام. كاين بوبكر. علي، علي. بوبكر الله خوهم عمهم. يرحمه. عمهم علي، انا حسن تعرفوا عمهم علي، تعرفوا باين ancien وليد. La mémoire بعيده، والله بعيده. انا نعرفه، نعرفه. نعرف العلام. لا لا، خلينا من العلام، كان العلام، كان علام. بالك نشوفوا وجههم، والله غير نسيتهم صافي. علي، علي سير تعرفوه. علي bien sûr، معروف الحومه كاع، ancien ancien، c'est des anciens، c'est des anciens. هذا حميد وهذا لا لا. هو. اه راك انت يا حميد والله ما عرفتك. بسم الله، الله يبارك. الله يطول عمرك. لاباس؟ واش راكم؟ Ça va ميلو؟ مليح. الحمد لله، وانت؟ الله الحمد لله، عاش من شافكم خويا. الله يسلمك، الله يسلمك خويا. ربي يحفظك مصطفى، ça va خو. هسه كي نشوفوا حميدو اتفكر ال football. Bien sûr، على الله يطول عمرك. هو ال football. دخلنا. الله يبارك. ربي يبارك. من بكري، من بكري. الله يا صاحبي مصطفى، ça va انت يا خويا؟ البركه فيكم انتم يا سيدي. نعم. قلت لك البركه كاع فيكم انتم، انتم السامبل نتبعوا. اسمع حميد، انت ما يعرفوكش بصح حنا نعرفوك، الناس تاع الحراش ولا. والله توحشتهم، والله ça fait longtemps، على بالك c'était prévu باش نجوز. الله. ما قدرت، على بالك عيط لي كمال plusieurs fois، عيط لي، قصرت مع عمي مصطفى ثاني من فور، والله les derniers temps والله ما قدرتش يا مصطفى، مع la pression تاع الخدمه وكذا. يا حميد لازم تزورنا خويا. والله يا مصطفى c'était prévu نجي واسمو l'assemblée comme طاحت jour semaine، شوف نهار درت واقع بالخميس. على بالي، على بالي. عيط لي كمال، عيط لي حميده، عيط لي و c'était prévu، وحنا الله غالب عندنا les imprévus. على بالي، على جاي الوالد جاي كذا وجاي، تعرف يا خويا. لا لا، بلدي على بالي واحد. لا هو هضرت معاه واسمو، هضرت مع كمال، قلت له انت libéré، وان شاء الله يعاود ربي برك يرفع علينا البلا هذا، ان شاء الله نديرو كيما من قبل، نديرو des jubilés، نديرو تاع الاخر، راك تعرف يا خويا رانا في الخدمه يا خويا. ان شاء الله ربي يقدركم وربي يعاونكم خو. الله يسلمك. وخالد ثاني توحشنا عنده بزاف ما حبش. نعم. السمانه الجايه راهو هابط، السمانه الجايه قال لي. اه هابط. السمانه الجايه. يا مليح. كاين les vols. مليح. كاين les vols حسن. من كندا بصح ماشي. كاين les vols كندا، ما كاش منين يجي على باري مالا. هو قال لي السمانه الجايه راهو جاي، هو قالها لي مقبله. Bizarre، ما فهمت والو حسابك. انا كنت في الدار في ليدين السمانه هذه، طياره مور طياره، تقول نحوش كاع les vols. بدات تسرح بالك، ان شاء الله يسرح. والله العظيم ما فهمنا والو. Mais à condition لازم ال vaccin كاع يدور عليهم، لازم كاع يجوزهم قبل ما يهبطوا. اه كاع يجوب certificat تاع ال PCR، sinon ما يجوزش. اه لازم يا اخي، روح وهبط، impossible. لا لا حميدو، vaccin ماشي PCR، vaccin. اه ال vaccin دركا ولا direct. اه. انا عندها واحد une semaine قبل ما الاخر، عرف جماعه حبطوا قبل ما يغلقوها، حبطوا من الانجليز، حبطوا بال PCR، حبطوا على شارل دوغول، شارل دوغول حبطوا. لا دوك بعد دوك راح ال vaccin. كانت ما كانش vaccin، كانوا بالاخر بال résultat تاع ال PCR، ودوكا كي ولات بالك vaccin، oui ça sera mieux. اه bien sûr. Parce que راهو disponible دركا وكذايا، la vaccination بدات في l'Europe حسن. بداو مشيوخه وطبه و اي لحق 60 سنه، لحقت 60 سنه هذه السمانه، واللي فوق 50 سنه تبدا افريل، فوق عند كل سمانه داروا لها تاع l'âge. صافي حنا الانجليز راهم كاع خمسينات، اربعينات، خمسينات، صافي يسناو حتى الافريل، واحد ما يقدر يهبط حتى الافريل. بصح اللي يكون 60، 55. هذوك les hommes 55 65 يقدروا يهبطوا. D'accord. صح، بداو vaccin toujours كاين. حنا في الجزائر بداو بال corps médical معايا. هذوك هما، نعم. كاين quand même، كاين اللي داروا، كاين نعرف عباد داروا. حنا برك في les bananiers برك كاين vaccination. انا برك ما حبيتش نروح ندير، sinon نعرف صحابي راحوا داروا. خلي اللي يسحقها هو الاول ومن بعد نشوفوا. Normal، bien sûr، bien sûr، bien sûr. يبداو مساكن الكبار صحاب، كاع رانا ب les maladies chroniques، mais يبداو الكبار صحاب les maladies chroniques هما ان شاء الله، كيما يقول لك. Parce que ان شاء الله يزيد تلحق les doses واحد اخرين، مازال يزيدوا يلحقوا ان شاء الله. ان شاء الله، نعم. فرنسا خلاص غلقت حسن officiel. والله ما على بالي يا اخي حميد، والله ما نسمع كاع بهم انا. فرنسا غلقت couvre-feu 18، هذا كنت نهضر مع صاحبي في اليوم. صاحبي راه هابط ال mardi، كيف هذه ثلاثة راه هابط. على هابط. على فهمنا والو ولا؟ راي ما فهمتش انا ثاني، قال لك حابط. وما خلط راي ال programme راه مخلط كاع، كل خطره كيف يجيبوك غنية ما تفهم والو. هذاك فرنسا tellement les contaminations بزاف، حلوا les salles de cinéma، حلوا les stades، حلوا الجوامع، حلوا l'église باش يديروا les vaccins. ما لقاوش وين يديروا vaccin. حلوا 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 بزاف، الله حلوا. ايه، bien sûr، يكونوا moins disponibles برك. لا لا، même حنا والله même هنايا باك sont préparés، ça fait واحد un mois قبل ما يجي ال vaccin داروا. الحمد لله. داروا انا préparاو مليح، شفا عليها. حنا même حنايا واسمو ils ont instruit كاع les walis، même الخطرة اللي فات عيطوا لنا حنايا، bon راح للرئيس وكذايا، داروا كامل كيفاش معناتها. قال لك on sait jamais الا كثرت، même s'il le faut في la foire، s'il le faut في كذا. لا لا، الحمد لله، au niveau des polycliniques ils sont prêts، الحمد لله، ça va. دائما انا j'habite هنا à côté de l'hôpital militaire هنايا حميدو، سقسيت جماعة اللي قال لك فارغ السبيطار، الحمد لله، ما كاش. الحمد لله. ما كاش، لا الحمد لله. Mais نعرفوا pas mal de gens قال لك c'est bon، les hôpitaux نقصوا بزاف، نقصوا نقصوا نقصوا. كاش. ايه، بصح quand même والله بصح تاع la négligence، toujours la négligence، كاين la négligence toujours. اللي touchاو والله غير كاين حتى دركا مازال يموتوا. ça fait دوكا عندنا واحد une semaine، واحد في بيرفي، بالك الشيخ مصطفى يعرف كوشي، الله يرحمه مسكين. باباه نعرف، حضرت الجنازة تاعو، دفنوه في المغرب، دفنوه، حضرت انا الجنازة تاعو. مور العشاء دفناه مور العشاء. قالوا في المغرب، لا قالوا في المغرب، لا في المغرب. ربي يرحمه. قبل زاد هو توفى، ولا كل حال il avait des insuffisances cardiaques، كان عنده des problèmes cardiaques، parce que انا صاحبنا مليح الكوشي، كان entraîneur. الله يرحمه، الله. ماشي كورونا حميدو، قالوا ماشي كورونا، cardiaque وقيلا. واش نقول لك، non non non، هو عنده هو اللي cardiaque عنده بزاف، عنده نقول لك هذه عنده واحد قريب 10 ans à peu près، il a eu un problème terrible، un problème sérieux، un problème cardiaque sérieux، فاهم؟ بصح وشنو هذه هي، وشنو نقول لك، الكورونا مخلطه، parce que il a une insuffisance، جاتو الكورونا pour كيما يقول لك pour un malade chronique، فاهم؟ سبه سبه. Alors وما على بالك généralement اللي دخلوا بالكورونا وعندهم les insuffisances، soit pulmonaires، soit rénales، soit cardiaques، قليل الا ما رحم ربي اللي يخرجوا منها، قليل اللي يخرجوا. نعم. صعيب صعيب باش يسلكوا هذا. اه، c'est normal. انا عندي بابا صاحبي مسكين، دخل في نهارو وغدوه من داك دفناه، parce que كان عنده عايش ب rein واحد، insuffisance rénale، حكمته الكورونا منها مات منها. الله يستر. كيما حميدو صالح تعرفوا؟ شكون صالح؟ صالح مطيش، الله يرحمه. Bien sûr، الله يرحمه، bien sûr صالح، والله vraiment choc يا خويا. انا حرت، ماشي الاجل، بصح انا سمانه ولا شفتو عادي normal. ما بالك بالك انا قلت بالك عنده مرض وما على بالناش. اسمعي، اسمحوا لي. كورونا. اسمح لي مصطفى، اسماعيل، روح الميسنجر تاعك تلقى l'invitation كيما ديك الخطرة، عبزها. راك تسمع اسماعيل؟ راهي في الميسنجر، تلقى caméra violet، عبزها، تدخل direct. صح تحير بيناتهم السمانه بين عمي عمر ومحمد، والله غير تحير يا خو. صاحبي وقيلا الكوشي كان يتكيف واحد الوقت بكري، كان يتكيف ولا ما يحبس؟ لا، بعد يتكيف. Justement من هذا، oui. نشفالو نشفالو نشفالو. قالوا لي كان يتكيف. لا لا، بصح مصطفى، هذه حكاية تاع الدخان، mais قلت لك من الضربة تاع، parce que انا الضربة هذه كان يدور معنا، كنا كيف كيف، انا مع l'équipe تاعي ومع كيما يقول لك كنا كل يوم كيف كيف. قراب. Non، كان معنا نونو الله يرحمه ثاني وكذا، تما كنا كيف كيف، clique واحده. صافي، je parle، هذه حكايتها طويله. ملي صرا له هذاك ال problème cardiaque. من بكري، من بكري، من بكري توما كيف كيف. اه bien sûr، قلت لك هذيك الضربه، شوف نهار ال problème تاعو cardiaque هذاك، والله مسكين غير سلك شعره من تم خلاص، نقص même la pression تاع، من بعد حبس يا اخي، ما ولاش يونطريني، ما حب يقول ما فهمني، ما ولاش يكوتشي وكذا، حبس الدخان. ça va، من بعد ça va، من بعد ولا نتلاقاو، parce que هو يدور بزاف مع فريد دونجي حسن. معايا بزاف les deux، بزاف les deux. في ليدين، يدور في ليدين. Les derniers temps تما اللي كان proche ليه بزاف c'est فريد دونجي، وانا الحق كنت نتلاقى به souvent، يجي ليا، انا نتوحش نقول نروح ليا البلديه. Les derniers temps حرت يا، ومن بعد كنت حاب نروح نشوفه، قالوا لي يا ودي خلاص فاتوا انتباوه، راك معايا؟ غدوه من ذاك، راك تعرف. وانا bon، استغفر الله ربي، شميتها غير توصل هادو اللي عندهم les maladies chroniques، غير تبدا l'intubation خويا حسن، الا من رحم الله، الا من رحم الله، قدر الله ما شاء فعل عليه. الله ربي يرحمه، يخليه vide هذاك، surtout في كيما يقول لك l'environnement footballistique يا اخو، الكوشي vraiment. واش هو الكوشي؟ نعرفوه زوج حوايج، المسجد وال football، la vérité. اه oui. انسان طيب، ربي يرحمه. الله يرحمه ويسعده. نعم. هادي مسكين يا اخو، ربي يرحمه مسكين، sacrifié على ال football هذيك، ما تزوج ما كدا ما والو والو، هما famille nombreuse قالوا لي. famille nombreuse، mais ايه، هو انا هو عنده الاخر، انا تبان لي نعرفو ثاني مليح، خو فيصل اللي تحته. على كل حال هما famille nombreuse، c'est normal، mais انسان الله غير ماشي. وعندهم الله اعلم كان عندهم الضيق، يسكنوا في bâtiment في بيلفي. اه bien sûr، يسكنوا مع كيما الجامع. اه، ربي يرحمه، ربي يرحمه. ربي. شنو كاين حاجة هذاك صح، يخلي ال vide في الاخر، في l'entourage تاع بالفي، الحراش، ليدين، la Vigerie. اش دير؟ قدر الله ما شاء فعل. نعم، داير واحد الجنازة تاعو تعرف، pourtant مور العيشه، الغاشي اللي جا الله يبارك، تعطيك idée، تعطيك idée بلي انسان محبوب. اه لا لا، ما شاء الله، الله ما شاء الله. صح كاينه حاجة وسمعنا، هاد la période تاع الكورونا راحوا لنا عباد يا سبحان الله يا بزاف بزاف، والله غير بزاف. يعيطوا لك على فلان، على فلان، على فلان. والله راه واسمو عمي بالقاسم، كنت حاب نروح نشوفه، قالوا لي مريض شوية ثاني هذيك، والله كنت حاب نروح مسكين طاهر. شكونو؟ طاهر بالقاسم. اه. طاهر، اه oui، طاهر يا اخي دار un AVC وكذا، بصح راه خير اللي كان حميدو. راني en contact مع رياض، مع وليدو، هو رياض صاحبي، قلت له يا ودي حاجة خليه يرتاح، parce que على les visites كانوا بزاف. آه رياض. اه، قلت له الرياض واسمو كي يرتاح يجي، انا قلت parce que نعرف، انا جلست على باب l'AVC. ي mériter خويا. اه oui، طاهر والله vraiment bien sûr c'est. اسمع، يفرح يفرح، تروح. اه نحبو انا. ولا غير يفرح. لا، نحبو بزاف، نتفاهم معاه مليح، ابا كيما نقولوا malgré sale caractère تاعه بصح نحبوه. لا لا، ولا غير حميدو، ولا غير غالطين. انا كنت في قطر مع يوسف مزيان، نقصروا عليه في قطر. الناس بزاف غالطين في طاهر. هذا يعني direct هو ماشي. بارك الله فيك، بصح le fond تاعو ما شوف شوف، c'était un symbole du football حراشي، c'est un grand joueur. شوف حميدو، وكان واحد اخر في بلاصتو، تشوف بالك كيما يقول لك هو الناس ما يعرفوش، ما عطاولوش قيمته. هذه هي، هو c'est وليد فاميليا وقلبه بيض، ما شاء الله. يعني نحبوا لا اله الا الله محمد رسول الله، الاخر. هو انا بديت عنده، انا 8 سنين، 8 ans، première licence في ال football في الحراش عنده في l'école de football. سبحان الله. 8 سنين بديت عنده à l'âge de 8 ans. واحد ما يقدر ينقص ال mérite ديالو في الحراش هذا، تما يحبوه ما يحبوش، هذه غير ما يصير، واحد ما يقدر ينقص ال mérite ديالو. هذه هي، هذه هي، طاهر c'est طاهر، هذه هي. اه oui. parce que بصح الناس حميد والناس ما يعرفوش التاريخ. bien. sûr bien sûr، c'est normal. انا ما يعرفوش التاريخ. انا ما نشفالوش يلعب، mais الناس كاع شفنا des كيما يقول لك des vidéos، والناس واش تحكي عليه les anciens، راك معايا؟ تما marqua بلاصتو في التاريخ تاع الحراش. يحب اللي يحب حب واللي كره كره. انا شفيت له شوية 79، كانوا في عمري 10 سنين. Fin de carrière تاعو في الحراش، شفتو شويه، وكيما يقول خويا يحكي لي عليه والناس يحكوا. نقول لك الا كاين اللي نقول لك يكون مع الثلاثة ولا الاربعة les meilleurs joueurs اللي كتبتهم الحراش، كيما يقول لك في التاريخ كامل تاع الحراش. هكذا يحكم مصطفى، صح. اه oui. اخويا ان شاء الله ربي يعافيه مسكين، الله يعافيه. فضيل. امين. فضيل. السلامة فضيل خويا. السلام ورحمة الله. ليش نسمع فيك فضيل صوت؟ السلام عليكم. السلام ورحمة الله. فضيل طلع نسيم الله يسجيك، كان bloqué تاني كاع، حصلوا واش بيهم هادو؟ فضيل نسيم. شوفوا على ربي. كان قلت لك دير كود والو، راني نستنى في جمال. Appliquer un fichier، donc je vais essayer ان شاء الله. راني نستنى في جمال اللي يطلع ويطلعهم ساهل من جمال بصح. نسيم je suis pas ami مع نسيم، بصح je vais essayer trouver الا كان عندي صلاحيات، parce que على بالك كي نكون في ال room تاعك ما عنديش صلاحيات، كي نكونوا في les salons تاعنا. هو اللي يحكم حسن، هو اللي يحكم في ال room فضيل. الا كان ami معايا بالك نقدر نعرضو، ولا ما كانش ami معايا كيما دركا ما عنديش اسمه. معليش. وما je peux pas ajouter. نستنى جمال. جمال راح يصلي تراويح واقيل جمال. Paramètres de sécurité، ما عنديش صلاحيات. والاخر ما دخلش حسن. لا امتلك الصلاحيات، donnez votre avis. جمال لا، كي يدخل جمال يقدروا كاع يدخلوا. والاخر ما قدرتش تحكم الاخر. Point. Parce que اسماعيل قال كان نسيي، نسيم قال كان نسيي، normalement جمال. هو ابراهيم ما دخلتوش. ابراهيم شكون؟ ابراهيم انتم تعيطوا له سعيد بوطالب. راني استنى دقيقه، ما تقلقوش. بوطالب يدخل معنا. Normalement البارح قال لي normalement البارح. اسمع، ما تدخلوش وما تبيعولوش باللي قال كويسي، ما تدخلوش. حسن حسن، تجيني هذيك واسمو quitter هذيك، ما نديرهاش non. ما تمسهاش. والو ندير والو، خليها دوك تروح. تمسنا quitter. ما حبش تروح. دوك تروح، دوك تروح. ما راناش live، ما رانا live هكذا، ما راناش live. رانا live. Si انا نشوف live عندي انا، يعني شوف live. Live. Live، انا ما ماركتليش ما. هاي مكتوب انا عندي en direct. Exactement، انا تاني. راهي live. OK، قصروا قصروا، نعيط نشوف جمال رابطه، جمال normalement هو الاول. En principe يعيطوا له ابراهيم بوطالب، ماشي سعيد بوطالب. احنا في الحومه نعيطوا له ابراهيم بكري. انا نعيط له ابراهيم، انا ابراهيم. انا تاني بكري ابراهيم من الحومه بكري. كاين زوج، ما تنساوش كاين زوج بوطالب. شكون؟ خوه، قلت لك كاين زوج. لا لا لا، عنده خو. عنده خو. اه عنده خو bien sûr. صغير عليه. Exactement. خرج ليه، يتشبه له، خرج ليه. صغير عليه، صغير عليه. شفانو كي كان يلعب السعيدة بعد جا الحراش، جا direct. Oui، جا كان في ال DSC junior، لعب معنا احنا d'ailleurs، دينا l'inter-lycées انا هو وجعدي، كنا في عبان رمضان، دينا coupe d'Algérie تاع l'inter-lycées. يرحم الشيخ كويسي، ولا تفكر كان يونطرينا واحد خطره junior في الحراش gendarme. نعم. كان يونطرينا واحد gendarme junior في الحراش اللي لحقت به. جمال شكون؟ Junior في les juniors، لا لا، catégorie junior، gendarme، كان gendarme يونطرينا، والله غير gendarme نشفالها. راميت. اي والله لعبت مع لونيسي هذاك الماتش، والله انا كنت disputé كلش مع ال gendarme، هو اللي حكمنا. Exactement. هذاك الله يرحمه مات، هذاك راميت. الله يرحمه، الله يرحمه، كان يحكمنا والله هو. واش من عام هذه؟ 84، 85 هكذاك ولا mais plus moins. Les années 80. اه والله لعبت مع لونيسي تما يا خويا، كان حكمنا ال gendarme هذاك الله يرحمه. هذاك عنابي ولعب في l'USMMC. Voilà. لعب جا la gendarmerie ودخل في ولعب في الحراس في l'USMMC senior. Voilà، راك تسمع حسن، راك تسمع. ومن بعد قبض بزاف les jeunes، هو اللي Exactement. كيما يقول لك il a participé في l'épanouissement تاع les jeunes تاع الحراش. بارك الله فيك، voilà. كي نسمع l'USMMC شغل كلمة قديم، عندي شحال ما سمعتهاش. حلوة حلوه. راهي. MC ماشي كيما l'USMH. حنا génération طحنا فيهم بين زوج، USMMC USMH. انتم oui. انا كي لعبت، انا 78 بديت في l'école de football، وقيلا تماك اللي بدات l'USMH. من تماك. هذاك النهار والله. USMMC كلمة كبيره. اه oui. الزهر ما كاش، رانا لعبنا احنا، الزهر ما كاش، الله غالب. ال football على بالك c'est des chances. كانوا معنا بعد منها يلعبوا jeunes، كانوا معنا يلعبوا jeunes، ما لعبوش senior، بالك كانوا خير منا، mais التوفيق كما يقول لك من بعد من عند الله و la chance. سبحانه سبحانه. سبحانه، bien sûr، سبحانه. بعد انا رحت الخميس، الخميس مليانه، كملت تما في الخميس مليانه، بعد حبس direct ضربه واحده. لعبت في السكاف. في السكاف كي كاين كي كان يلعب ولاد شفا، كان يلعب بلومي، بعد بلومي خرج بالسكاف، راح سكاف، بعد انا دخلت تما. على بالي. راح دخلت، voilà. بلومي يلعب في السكاف، على بالي. الحمد لله، c'était un temps. لا oui. راني هنا مع بكر شال، est-ce que قدام بكر شال بيني. سمحوا لي، كنت نهضر مع جمال، واش قال لي جمال؟ نعاودوا نطفوها ونعاود نبعث لكم l'invitation جديدة وباش راهم يستناو فينا في خمسة برا. حسن. فهمت هذا؟ Très bien. حسن، دوك نعيط. انا نصلي، سمحوا لي، نصلي نصلي. Bien sûr. حسن، دوك نعيط. واش قلت؟ قلت لك نعيط الحسين الى هو libre، نقول له باش t'inviter حسين عزيزان. عيط، اعرضوا. ايوا. Bien sûr.